Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلهم مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تشيل الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من المنخار أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكم وقت وفيكن تستعملوها أنتو ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بس بتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. بدكم بس تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture المشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما بيبين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر $26 بس واصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، أوقات بنضطر نحط منشرين وثلاثة على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة كلها لأنه منشر بثلاث طوابق، 3 layers الأصلي فينا ننشر عليه شو ما بدنا من أشياء كبيرة أو صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير، وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا إياها بلا ما نعطل أي هم. هالمنشر الثلاث طوابق فيكم تحصلوا عليه ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا عليها، والعرض هلا كل ما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان بلا كلفة إضافية. كتار منا بيعاني من تساقط الشعر وبهمنا نلاقي طريقة لنوقف الهر. إن لكم الحل ب Best Seller. اطلبوا شامبو الكينا من ورق شجر الكينا المعروف عنا انه رح توقف تساقط الشعر من اول استخدام، والشعر يلي راحت رح يرجع يطلع مطرحها، يعني رح يرجع يطلع لكم شعر جديد اذا بلشتوا بسرعة استخدام هالشامبو. شامبو الكينا بوقف تساقط الشعر وبيعيد انباته من جديد. فيكم تحصلوا على القنينه ب $26 او الاثنين ب $45. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بقلب ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber يلي بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكم تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart Toe صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيالا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن إياه من سنتيمتر لحدود ال5 سنتيمتر. ما عليكن إلا تحطوا قطعة من Smart Toe جوات ال shoes، وهي كفيلة بإنه تزيد لكم طولكم بلا ما تسبب لكم انزعاج. Smart Toe مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب$20 فيكم تحصلوا على Smart Toe، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. قد بنتعذب وبنحاول نعمل sport لحالنا بالبيت، مع Rockin Abs بتنحل هالمشكلة، لأنه بتسهلنا كل الحركات يلي بدنا نعملهم وما بقى في لزوم نروح على النوادي. Rockin Abs بنشيلها من الكرتونة وبنبلش بال exercise الهين لأول مرة، وبنشد عضلات الجسم كلهم، وهي بتشتغل على ال lower وال upper abs. سهلة الحمل متينة وبتحمل قد ما بدنا وزن. كل يوم 10 دقايق من Rockin Abs بتشوفوا كيف ال shape تبعنا بيتغير بسرعة. Rockin Abs لكل يلي بدهم يشدوا عضلة جسمهم من دون ما يعملوا مجهود كبير. مكفولة لمدة سنة، وفيكم تحصلوا عليها ب$68 بس بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.